حكيم فيسا قنوات زيكو، واش صرا لكم؟ راه يبلعوا لكم القنوات وكذا منها. ها نقول لكم القجع شريف والمغاربة شرفاء، ونهار نهار انتم تسبوا فيهم. شت دارت الايام وغادي تبلعوا لكم القنوات وتمشيو للتيك توك وبقاو كبيسوا وديروا les lives من تيك توك وديروا الحلقات ديالكم من تيك توك. ها الحلقة ديالكم هذيك العنصرية ديال قناة زيكو ديال النهار اللي مشيت كتبت هذاك العنوان على نهضة بركان، ها هو اتصل. علاش؟ لانه الناس شرفاء، الناس ما داروا لكم والو. انتم نهار انتم تسبوا المغرب، تسبوا القجع، تسبوا هذيك، اي بلعوا لكم هذاك البرنامج ديالكم، هذيك الحصة ديالكم تبلعت في قناة زيكو ديال النهار. عندكم 21 يوم وموراها شوف واش غايديروا معاكم وغتبلع هيا وتريح وروحوا بقى ديروا كبيسوا في التيك توك كيما راه شي وحدين صحفيين نصيبهم في التيك توك، وعاد راه من الشروق يظل في التيك توك قاعد كبيسوا لي. ها لانه علاش؟ لانه نتوما مشيتوا تعددوا على الشرفة، مشيتوا على ناس طيبين، الناس خاطيهم هادشي هذا. وانتم ملي كنتوا تضربوا هكذا وتضربوا الشيتا للدولة، صار لكم الدولة غترضى عليكم.